السلام عليكم. تعالوا انا وياكم نسوي unboxing. هاي يسوون هيك. اليوم هذا ال box وصلني من بوتيكات، خلينا نشوف شنو دازيلي. بالله هسه فتحنا الكيس وخلينا نشوف شنو موجود. هذا الكيس الاول، الكيس الثاني، هاي دازيلي كياسه يمكن. اول شيء جبت لك هذا البوف الوتين. الله، هذا البوف هذا اصلي اصلي اصلي. هذا يعني تقدرين تحملها الماي، الحليب، رفيف منه تروح للمدرسة مثلا تعطيها. هذا كلش حلو، يعيش وياك سنين، يخلي الماي بارد 3 ايام ويخلي الماي حار 3 ايام. نشوف شنو الثاني. بالله شنو جاني من بوتيكات. الله، شوف شنو جبت لك. هاي مثلا من نروح دبي، مو بجامه، هذا شو اسمه، برنص مو؟ شوف شلون حلو باع بنات، شوفوا شوفوا شلون حلو. بس بعد لا، برنص هذا مال الحمام. ها والله يخبل يخبل. هذا للحمام، تقدرون تطلبونه، موجود ببوتيكي. الله، شوفوا هاي الجنطه اللي اجتني من نايك، هاي عجبتني كلش حلوه، طلبت هاي مثلا اخلي بيها شغلاتي الخاصه، اخذها وياي بالسفر. شوفوا اسعارهم كلش رخيصة وحلوه. جبت لك هذا البوف اللي ردتي، هذا الاسود، جبت لك اياه. هذني يعني لازم كل بيت يكون فيه نفس هذا. هذا الي، هذا اخذي. جبت لي تان، هذا تان، اثنين هنتان، لان عندي روحة دبي فقلت لازم اخذ وياي هذا وهذا. بوتيكات تلقون الاصلي. الله، باع ريحته تجنن والقران، كلش حلو هذا. هذا التان للبشره البرونز، يعني اذا تسوي بشرتك برونزيه. وهذا زيت تسمير هذا، شوفوا هذول تلقوهن فقط ببوتيكات، ببوتيكي موجودات. اجانا من اطياب الشيخ، هذول كلهن من اطياب الشيخ. شنو؟ خلينا نشوف. بالله هذا معطر للجسم وللشعر فقط، هذا للشعر بالليمون وللجسم، هذا من اطياب الشيخ. هذا همينه للجسم وللشعر، خلينا نشوفه بيها طعم. الله، هاي النكهة شنو؟ لا مو فرق، وصلتك؟ نكهة شنو هاي؟ كلش حلوة ابوي، تخبل هاي. هاي من اطياب الشيخ، شوفوهن، هذول ثلاثة، اعتقد اكو package كامل ثلاثة موجود، مسوين عليهم خصومات. وهذا الثالث هم من اطياب الشيخ، تلقونه بوتيكي، هناك تلقون كله الاصلي. الله، يخبل هذا صيفي. شوف هذا من اطياب الشيخ، موجودات ببوتيكات، ثلاثتين تقدرون تطلبوهن. ها الله، الطلبيه طلبتها كلها على مود هاي السماعة. شوفوا هاي السماعة، شوفوا هاي السماعة. النوب شنو الاسعار؟ بس دخلوا شوفوا شنو الاسعار. انا حبيتها ليش؟ لان هاي اللبس ما تطيح، باعوا شوفوا، ها تنحط هنا، لا تحتاج تطيح. اي طبعا احنا عندنا شيء عمي. هاي الثانية شوفوها، شوفوا السماعات هذني، بعد ما اسمع اي احد. تتعرفون بوتيكات يعني ما يجيبون شيء مو زين، كله اصلي. هاي الماركة مال السماعات من ماركة بيكين، هاي ماركة بيكين الاصلية، هم تقدرون تلقونها بحسابي. هم كشخه وهم حلوة وهم ما تطيح من اذنكم. هذن اذا تريد تطلبوهن اكو توصيل لحد باب بيتك بكل انحاء العراق وكل انحاء الخليج، تقدرون تطلبون هذا ال box. اي شيء تطلبونه من بوتيكي لكم خصم خاص مكتوب جوا، تقدرون تطلبون على بوتيكي، اكو خصومات كلش حلوة مسوي لكم بوتيكات، وبالعافيه عليكم.